فاش كتجي صاحبت ماماك؟ ايوا مرحبا بكم عندنا، نهار كبير هذا ملي جيتو. ربي يخليك اختي السعديه، ترحب بك الجنه. ها صاحبي اجي نلعبو انا وياك. لا لا ما بغيتش، خلينا اخويا حدا ماما. ما بغيتيش؟ ها نشدك نقتل امك بلاتي. والله الا صاحبتي حتى توحشك مزيان بعدا ملي زرتيني. بلاتي سمحي لي بنتي فاطمه، راه عاد تلقاي في الكوزينه السته ديال السطوله ديال الحلوه، جبدي من كل حاجه شويه وحطيهم في الطباسل وجيبيهم. او عندك السته ديال السطوله ديال الحلوه، تبارك الله صلاه نبي عليك وصافي. انا يلاه كنقاد جوج كنعيا، ودابا راه انت جيتي على غفله لقيتي السته، ملفتي يكون عندي 25 سطل في الكوزينه كل حلوه واش من نوع. راه اصلا تنضل نصايب شتي تنكون جالسه ما تلقى ما يدار، تنوض نصايب في الاشكال ديال الحلويات، تنصاوب في الكيكات. مهم ما تنخليش ولادي بلاش. زعما تبارك الله عليك صاحبتي وصافي، راك حادقه شحال هذيك تي خبزه مقاده ما كتعرفيش تعجنيها. ايه وشنو بنادم تكبرتي ولي حداكتي ولي عارف بزاف الحوايج، شتي دابا اي حاجه جات لك على دماغك كنصايبها، كعب الغزال كعب التحت كعب الحلوف شي اي حاجه انا نصايبها. سلامة خالتي. ماما راه الحلوه اللي شرينا داك النهار من المخبازه راه سالات ما بقاتش. بغيتي تقولي الحلوه اللي صايبتي ياك سالات؟ احنا اصلا ماما ما كانتش عندنا الحلوه من العيد الكبير، ما قديتيهاش لينا. واخا عليك المكمله، واخا احنا كان عندنا السته ديال السطوله، ما يمكنش يساليو بحال هكا. غيكون على السطل ديال خوك اللي كلاها ياك، غيكون كلاها. كليتيها؟ شنو انا كليتها؟ امالك تتكذبي مالكي؟ والله خالتي ما شفت شي حلوه وعمرها صايباتها لنا، قهرتنا بالحلوه ديال المخبازه. حشومه عليها ولدي. صاحبتي السعديه الحلوه مهمه في الدار، راه ما خصهاش تخطاك. ملي تعقزتي عقزتي قولي ليها انا نصايب لك معايا وما تبقايش بلاش. لا ما فهمتيش، واخا على امك داك الحلو في الغيطه والله لا بقات فيك حتى تخوي عليك الدار. فاطمه سيري انت وجديها اتاي. صافي وجديها اتاي تنتقداو هذيك الساعه نوجد الحلوه. وماما راه حتى اتاي تسالى وما بقاش. تسالى نسيت كانوا عندنا 16 باكيه. الله يعطيك الشوه هذه ما مشوهانا بلاتي على امك. صافي ماشي مشكله بنتي ماشي مشكل. ولدي حمزه عيط لبابا قول له يجيب معاه اتاي ويجيب معاه الحلوه صافي. واخا انا غادي نقولها له. سير ولدي البيت وهضر معاه. ولا خليني نهضر هنا. باغي تهضر حدانا صافي ولدي ماشي مشكل. الو بابا، وقالت لك ماما ملي تكون جاي جيب معاك اتاي والحلوه من المخبازه. لا ما بغيتيش؟ صافي انا نقولها ليها. يلا بسلام. قال لك ماما ما غاديش يجيب لك لحقاش عطاك في الصباح فلوس المصروف، قال لك جيبي من عندك، هو ما عنده حتى شي حاجه وما يجيب لك حتى شي حاجه. نسيت. صافي ولدي حمزه غير سكت. وبلاتي غنكمل لك شنو قال. قال لك ما تخصيش الفلوس في الخوال الخاوي، قال لك احنا عندنا الكريديات. صافي ولدي حمزه صافي غير سكت يسكت لامك الحس. واي بلاتي مالكي مزروبه غنكمل لك كلشي. وقال لك عاوتاني ما يبقاوش كل مره جايين عندي دوك الناس، قال لك مالي انا عندي الزاويه زعما على هاد المراه وولدها. ويلي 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 على حلو في الغش هو هنا. ويلي ويلي والله لا بقات فمك على بلاتي. والله صاحبتي تفهمتي غلط. السعديه انا غادي في حالي على هاد الهضره اللي سمعت، من اليوم هاد الدار ما غاداش نبقى نعتب ليها. نوض ولدي مشيو. ياه مشاو؟ علاش مشاو داغي؟ هما عاد جاو. انا غادي نوري امك حلو في الغيس علاش مشاو. اليوم غادي يقتلوا امك عصا انت وهاد المقمله. ياك انت يا المقمله تنقول لك ملي جاو عندنا الناس ونقول لك سيري الكوزينه جبدي الحلوه من السطل وحطيها في الطبسيل، جبدي الفلوس من البسطام وصيفطيها تحلو في الغيس، يمشي للمخبز يجيب الحلوى. ضروري خصك تشوهيني. راه هو ما تيبغيش يتسخر ماما، راه تنعيا معاه. انا الكذابه؟ انت واصلا انت اللي شوهتي ماما مع الناس باش مشاو. انا ما درت والو، قلت لها علي كاي، وكون درتي داكشي اللي قالت لك ماما انت وعطيتيني فلوس ومشيت للمخبازه كاع ما نشوهها. ايوا انا وليداتي اليوم غادي نشوهكم مزيان. اجي انت الاول بعدا